أسعد الله أوقاتكم بكل خير سيداتي سادتي. نشرة الأخبار نوافيكم بها من الفضائية الإريترية، والمستهل كالمعتاد بأهم العناوين. تقييم امتحانات الشهادة المتوسطة في الإقليم الجنوبي. تقديم قروض للشباب في إقليم عنسبة. ارتياح لحل مشكلة مياه تارا أمني. ترامب يدرس الاعتراف بالقدس عاصمة لإسرائيل. المستشار السابق للأمن القومي الأمريكي يعترف بالكذب. وزلزال يخلف دمارا في شرق إيران. من العناوين إلى التفاصيل، أهلا بكم. دعا الاجتماع التقييمي لامتحانات الشهادة المتوسطة في الإقليم الجنوبي الذي عقد في 29 و30 من نوفمبر بمدينة مندفرة لتقوية جهد المعلمين لتحسين نتائج امتحانات الشهادة المتوسطة. وأوضح منسق امتحانات الشهادة الوطنية في الإقليم الأستاذ سمورون بليسانوس في التقرير الذي قدمه عن مشاركة 15109 طالب في امتحانات 2016 و2017 من 99 مدرسة، وبلغت نسبة النجاح 47% فقط. وأشار إلى انخفاض نسبة النجاح مقارنة بالسنوات السبعة الماضية، خاصة بأن نتيجة الامتحانات في مديريتي دباروا وصنعافة كانت منخفضة جدا. وحث مسؤول التعليم في الإقليم الجنوبي الأستاذ هبتزجي كيداني للتعرف على الأسباب ومعالجتها، وشدد على دور المعلمين لتقوية قدرات الطلاب، داعيا كافة قطاعات المجتمع والجهات المختصة المساهمة بقوة لإنجاح العملية التعليمية. وبحث الاجتماع التقييمي المقدم وأوصى لتقوية لقاءات المعلمين والطلاب وأولياء الأمور لدوره في حل المشكلات والدفع بعملية المراقبة وإدارة المدارس ودرء هدر الوقت التعليمي سواء من المعلمين والطلاب. وشدد المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية في الإقليم الجنوبي السيد فرانكو كوبابا في الكلمة التي ألقاها على الدور الهام والعمل المشترك لكافة مؤسسات الحكومة والجبهة لإصلاح التحديات والنواقص التي تواجه العملية التعليمية. من جانبه أوضح المدير العام لقسم التعليم العام في وزارة التعليم السيد موسى حسين نايب أن المدارس أساس تحقيق النتائج الجيدة، مما يتطلب لتحقيق ذلك تعاون وتعاضد المعلمين والطلاب وأولياء الأمور. قدم الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع إقليم عنسبة قروضا دون فوائد بقيمة حوالي نصف مليون نقفة على شكل معدات ومبالغ مالية للشباب في مديريات عتكليزان وعيلة برعد وقلب لرفع الإنتاجية. وأوضح مسؤول المشاريع في فرع الاتحاد الشاب شاملة قبر كيدان أن القروض المقدمة تهدف إلى تحسين الأوضاع الاقتصادية للشباب، وقدمت أدوات ومبالغ مالية ب20,000 نقفة ل25 شابا. وأشار إلى أن القروض قدمت حسب المجالات التي تم تدريبهم فيها، وشملت المناحل في مديرية قلب وتصفيف الشعر في عيلة برعد ومد الأسلاك الكهربائية في عتكليزان. من جانبه أوضح مسؤول الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في إقليم عنسبة الشاب الزازي برخت آب أن بناء وتنمية قدرات الشباب مسؤولية كافة قطاعات المجتمع، داعيا لتعزيز دور الشركاء لإرساء مراكز تأهيل وتدريب الشباب وجعلهم يستفيدون من الفرص المتاحة. وقال إن البرنامج يهدف إلى جانب التدريب يهدف إلى فتح فرص العمل، وسيجري العمل بقوة في المستقبل لرفع إنتاجية الشباب كما ونوعا. وأوضح الشباب أن الدعم سيسهم إيجابا في حياتهم، داعين لمواصلته. أوضح سكان الضاحية تارا أمني بمديرية دباروا أن حل مشكلة مياه الشرب أسهم لتحسين حياتهم المعيشية. وأفاد مراسل وكالة إرينا أن مشروع المياه الذي أرسته الحكومة مؤخرا يقدم خدمات جيدة في 11 نقطة للتوزيع. وذكر مدير الضاحية السيد يوهانس برهانه عن إرساء خدمات المياه والتعليم والصحة والمواصلات والطاقة الكهربائية. وأشار إلى حصول السكان على الخدمات الإدارية والعدلية عن قرب، وينشطون جيدا في التنمية الزراعية، ويساهمون في مشاريع التنمية الكبيرة التي تقوم بها الحكومة في منطقتهم. وأوضح مساعد مدير الضاحية السيد إيوب ولدكيروس عن تنامي النشاط التجاري وعدد السكان مع توسع الخدمات الاجتماعية.
هذا وتضم ضاحية تارا أمني قرى غولا وتارا أمني وتخيتا التي تقطنها أكثر من 1300 أسرة. نظمت الشرطة سيمينارات للطلاب والشباب في مديريات ملقي وشعب وهيكوتا. وأوضح قائد الشرطة في مديريتي شعب وملقي عن وقوع حوادث مرورية رغم قلتها أحدثت أضرارا في الأرواح والممتلكات. ودعا الطلاب المساهمة لمكافحة الجرائم والمخالفات المرورية. أشاد قائد الشرطة مديرية هيكوتا بدور المواطنين لمكافحة الجرائم وكشف الجناه، داعيا لتقوية التعاون مع الشرطة. تبرع طلاب مدرسة السلام الثانوية في مدينة حجات بالدم طوعية. وأوضح مسؤول خدمات التبرع بالدم في بنك الدم الوطني السيد محاري أبراهام أن الهدف الأهم لعملية التبرع بالدم هو إنقاذ الحياة أثناء الحوادث والولادة، مشيرا إلى ارتفاع التبرع بالدم بنسبة 8% مقارنة مع العام الماضي. وأشاد بالمبادرات الطيبة التي تقوم بها المدارس والمعلمون والإدارات. وأفاد بنك الدم الوطني إلى وجود برنامج لتبرع طلاب كلية حمل مالو الزراعية وطلاب مدرسة حجات الزراعية الفنية وطلاب عيلة برعد والتكليزان بالدم طوعية. مشاهدينا الكرام، نعود مع الأنباء العالمية بعد هذا الفاصل. على الصعيد العالمي، قال مسؤولون أمريكيون إن الرئيس دونالد ترامب قد يلقي خطابا يوم الأربعاء المقبل يعلن فيه الاعتراف بالقدس عاصمة لإسرائيل في خطوة من شأنها أن تؤجج التوتر في منطقة الشرق الأوسط. ونقلت وكالة رويترز عن مسؤولين أمريكيين قولهم إنه من المتوقع أن يؤجل ترامب نقل السفارة الأمريكية من تل أبيب إلى القدس رغم إعلانه المرتقب المثير للجدل. ولا يعترف المجتمع الدولي بمطالبة إسرائيل بالسيادة على القدس بأكملها. وحذر نبيل أبو ردينة المتحدث باسم الرئيس الفلسطيني محمود عباس الإدارة الأمريكية من اتخاذ هذه الخطوة، قائلا إن الاعتراف بالقدس عاصمة لإسرائيل ونقل السفارة الأمريكية يمثلان خطورة كبيرة على مستقبل عملية السلام ويدفعان المنطقة إلى عدم الاستقرار. وتدور مناقشاتنا الآن بشأن كيفية الإعلان عن هذه الخطوة دون الإضرار بجهود السلام. قال ممثلون للادعاء الأمريكي إن مايكل فلين المستشار السابق للأمن القومي للرئيس الأمريكي دونالد ترامب اعترف بالكذب خلال التحقيقات بشأن الاتصالات مع السفير الروسي في واشنطن. واعترف فلين بأن مسؤولا بارزا في الفريق الانتقالي لترامب طلب منه الانتقال أو الاتصال بالمسؤولين الروس خلال شهر ديسمبر 2016، أي قبل تولي ترامب منصب الرئاسة، ولم يتم الكشف عن هوية المسؤول البارز في الفريق الانتقالي. ويعد فلين الجنرال السابق في الجيش الأمريكي أول مسؤول عمل في إدارة ترامب في البيت الأبيض خلال حكم ترامب يقر بالذنب وبالكذب على مكتب التحقيق الفيدرالي FBI، وذلك في التحقيقات التي يقودها المحقق الخاص روبرت مولر الرئيس السابق للFBI. وأقر فلين بأن تصرفاته كانت خاطئة، مؤكدا أنه وافق على التعاون مع القضاء. ضرب زلزال بقوة 6 درجات إيران في منطقة واقعة بالقرب من مدينة كارمان شرق البلاد، وفق ما ذكر مسؤولون محليون لم يتحدثوا عن سقوط ضحايا. وسجل المركز الزلزال على عمق 10 كيلومترات وعلى بعد نحو 58 كيلومتر شمال شرق كارمان، وتبعته هزة ارتدادية بقوة 5 درجات بعد حوالي 10 دقائق بحسب المعهد الأمريكي للجيولوجيا. وقال نائب محافظ كارمان مصطفى مسوي للتلفزيون الحكومي إن الزلزال أدى إلى أضرار في 8 قرى، لكن لم يتم الإبلاغ عن سقوط قتلى حتى الآن. ونقلت وسائل الإعلام عن مسؤول محلي آخر قوله إن الطرق المؤدية إلى بعض القرى باتت مسدودة وقد انهارت جدران بعض المباني القديمة. وأرسلت 8 فرق من الهلال الأحمر الإيراني إلى المنطقة بمروحية كما قال مسؤول المنظمة.
بدأت أكبر بطارية ليثيوم أيون في العالم في تزويد شبكة كهرباء بالطاقة في ولاية جنوب أستراليا، وتم تشغيل البطارية الضخمة وتبلغ قوتها 100 كيلووات، وصنعتها شركة تيسلا الأمريكية يوم الجمعة. وقد بدأت البطارية في تزويد شبكة الكهرباء بالطاقة بسبب شدة الطلب الذي تسبب فيه الطقس الحار، وعندما تشرع البطارية في العمل بالكامل أو بكامل طاقتها فإن بإمكانها تزويد نحو 30,000 منزل في الساعة، لكنها ستستخدم أساسا في دعم واستقرار إمدادات الطاقة الكهربائية الحالية. وتستمد البطارية طاقتها من نظام شبكة كهربائية يزود السيارات الكهربائية التابعة لشركة تيسلا بالطاقة الكهربائية مستخدما التكنولوجيا ذاتها. فاصل قصير ونعود مع النبأ الرياضي الأخير، فكونوا معنا. الرياضي الأخير، حصل المرشحون للقب على مجموعات جيدة تمهد وصولهم للدور السادس عشر في كأس العالم لكرة القدم 2018 في روسيا عقب القرعة التي أقيمت يوم الجمعة. ورغم أن روسيا هي الأضعف تصنيفا بين 32 منتخبا في البطولة، فقد تنفست الصعداء بعد معرفة مجموعتها، حيث تواجه السعودية في لقاء الافتتاح قبل أن تلتقي مع مصر وأوروغواي. وتستهل ألمانيا حملة الدفاع عن اللقب أمام المكسيك العنيدة، وستلعب لاحقا مع السويد وكوريا الجنوبية في المجموعة السادسة. وستلعب البرازيل بطلة العالم 5 مرات مع سويسرا في مستهل مباريات المجموعة الخامسة التي تضم أيضا كوستاريكا وصربيا. وتلتقي البرتغال بطلة أوروبا مع جارتها إسبانيا في أول مباراة بالمجموعة الثانية. وسيترقب ليونيل ميسي نجم الأرجنتين فرصة أخرى لمنح بلاده أول لقب في المسابقة منذ عام 1986، لكن سيتعين على فريقه أولا اجتياز كرواتيا ونيجيريا والوافدة الجديدة أيسلندا في المجموعة الرابعة. وستلعب إنجلترا مع بنما التي ستشارك في الحدث لأول مرة، وتونس إضافة إلى بلجيكا صاحبة المركز الخامس في تصنيف الفيفا في المجموعة السابعة. وتلتقي فرنسا بطلة عام 1998 مع أستراليا في المجموعة الثالثة التي تضم بيرو والدنمارك. نهاية النشرة مشاهدينا الكرام، شكرا لكم على حسن المتابعة، تحية لكم أينما كنتم، إلى اللقاء.